التليفون عندك. شكون؟ هيا مساء الخير، مساء الورد، مساء النور. هيا طلعوا اطلعوا معنا، طلعوا. هيا طلعوا معنا البنات، نعطي لكم شوية تاع les manteaux اللي قعدوا les tenues اللي قعدوا اللي كما راني لابستها. ال connexion البنات على بالكم راهي تجي وتروح كي عاد النو، والنو راهي ما شاء الله برا، اللهم لك الحمد والشكر. هيا طلعوا معنا البنات، اطلعوا. هيا راهي la connexion وزايد ال signal في زوج. سيرين سيرين سلام سلام حبيبتي. ام ساجدة مساء النور، مساء الخير، مساء الرزق، يعني ورزق من عند رب العالمين. راهي النوم ما شاء الله. oui حجابي الله يبارك. سيرين سيرين حجاب هذا راهو في الحانوت متوفر. هادو البنات اللي راني لابساتو راهو بقاو لي فيه 3 حبات. هذا اللي راني لابسه XL وبقى 2 XL. وخي قلت لكم هاد les modèles راهم لباسين en plus راهو بال fuseau. راهو واضح واضح عندكم ال live البنات. هيا max de partage البنات. خير راهي طاحت الظلمة، على بالنا مازال الحال وقت العشاء، ما الله غالب حنا ثاني باش ندير لكم ال live ونروحوا. وتولي توحشناكم الله غالب، يعني لي ظروف خارجه على نطاقنا. هاي كتبسي يعني هكا راكي منورة ليك وحشة، ربي يحفظك حبيبتي، حتى انا توحشتكم والله غالب. يعني ماذا بيا كل يوم ندير لكم live، بصح راهو ال signal و la connexion، خشتو la connexion même في الديار راهي تجي وتروح. راهو واضح ام ساجدة، ربي يحفظك ام ساجدة. هاي قال لك c'est bon راه واضح. oui مازال حبيبتي قعدوا لي فيه ربع. Bien sûr ما نطولش عليكم. هذا راني قلت لكم هذا راهو الحجاب بال fuseau تاعو، ال fuseau تاعو راهو يشابه له. و bien sûr اللي ما يعرفش حانوتنا نقول لكم حانوتنا راهو في دالاس في سطيف، bien sûr دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر، en face لينا حليم ال cosmétique، توالنا كيلو شوب تاع troisième tranche. واللي ما يعرفش ما راه يدير ال map يوصلوا للحانوت. ال numéro اللي راني نستقبل فيه البنات اللي راكم تقولوا لي ما تريبونديش، كما قلت لكم شونا قبيت رانا ما ريبونديوش في كلش، يعني نكون نولي دوك ماسنجر ونولي ما فراتش ال numéro تاعي اللي راني ريبوندي بي فيه، و bien sûr اللي راني ندير فيه la livraison واللي دزيت لهم راهم يعني خليو لنا رايهم بكل صراحة. هنا راهو 05 53 15 46 64، هذا هو ال numéro اللي راني نستقبل فيه bien sûr les commandes تاع الناس، ولا اي استفسار على الحانوت ولا على السلعة ولا على اي حاجة. راه واضح البنات راهي la connexion وال signal، يعني ماذا بكم طلعوا ال live باش هكذا اللي راهو ال signal يكسر ربي صبعو ان شاء الله. هيا باش نعطيكم شوية تاع les manteaux plutôt. Donc اليوم راهو النو الله يبارك ما شاء الله، يعني من البارح وهي تصب، يعني الله يبارك ما شاء الله. نروح منها هذا راهو موديل يهبل البنات، شوفوا راهو بال fuseau تاعو، ها. وراه بقاو لي فيه ثلاث حبات البنات. هذا بقى فيه ال XL، قلت لكم راني لابساتو، وال 2 XL. يعني bon انا راني نلبس 58 وراني لابسه ال XL، يعني 2 XL يلبس حتى ل 62. واللي في ال noir، اعطيني نشوف ال noir هذوك اللي بقاو البنات. هذا الموديل اللي درنا لكم مع الفيزو cadeau راهو خلاص. ها واش بقى من تاع ال cuir؟ بقى حبه فريده. هذا شوف، donc رانا البردو معاهم فيزواتهم البنات. même الفيزو راهو خشين ما شاء الله، يعني تلبسي تدفاي. اناني هكذا وراني عركت. شوف هذا راه بقى لي فيه حبه فريده. شوف هذا ثاني بقى حبه فريدة البنات. هذا راهو taille M بصح يلبس حتى ال XL. هذا تاع ديور. زيد اعطيني الاخر، اعطيني فندي، اعطيني فندي اللي وراه. وهذا ثاني حبه البنات. هذا الموديل اللهم زد وبارك، اللهم لك الحمد. هذا الموديل كامل خلاص، الحبات اللي بقاو راني نعت لكم فيهم. هذا normalement ثاني لبس 3 XL ولا 2. شوفوا قدماه. هذا الفندي، هذا راهو كبير، هذا يلبس حتى 62. شوف يعني ماهمش مفضوحين البنات، انا ديت منهم parce que لا حجاب مستور bien sûr. هاو الفيزو تاعو وها هو يسمى حاجة مستورة وحاجه classe. هذا راهو بقى لي حبه حبه، راني نعتهم لكم. هادو هما الحبات اللي قعدوا. راكم تشوف. bon نوليو les manteaux البنات. هام les manteaux اللي قعدوا ثاني، هادو كامل خلاصو. هادوك بلا capuche بلا les manches longues، هادو كامل خلاصو لي. هام واش بقى هذا sport، هذا راهو يلبس حتى ل 52. هادو هما الحبات اللي قعدوا. هذا ثاني بقاو لي فيه زوج حبات، بقات ال 46 وال 44. يعني donc النور راهي تصب. profitez سمعت لكم شوية تاع les manteaux. هذا البنات بقى حبه فريدة 52. ها هذا يهبل البنات في اللبسه، هذا اللي داوه يعني يخرجوا لابسينه منا ما شاء الله. شوفوا بلا poche بكلش، وراهو ماشي سكايا، راهو كتان برك يبري. انا سكاي ما نخدموش parce que سكايا كما على بالكم مع الوقت مع النو يولي يتقشر. هذا راه 52. ها واش بقى لي فيه؟ بقى حبه فريدة. هذا ثاني البنات بقاو لي فيه زوج حبات، ال 46. راهم يهبلوا البنات، شوفوهم في اللبسه ما شاء الله. شوف دوك نقول لكم la taille الاخرى واش la taille الاخرى 44. ها هادو ثاني راهم خلاصو. ها هادو هما الحبات اللي قعدوا راني نعطيلكم فيهم. والبنات نقول لكم ونعاود لكم، اي وحده تبغي اي حاجة دير لي capture من live ترسلها لي فايبر ولا واتساب في ال numéro اللي راني توك نبينتليه لكم لهنا في واضح البنات، راهو يبان لكم bien. قولوا لي هي ولا اها. راه ماشي يطلعوا les commentaires البنات. please بارطاجيو لنا ال live، خلي بالكم ال signal ولا connexion يعني deux ans. هذه اللي لابستها تاع النمر، راني قلت لكم البنات هادو راه بقاو لي فيهم غير زوج حبات تحفة ما شاء الله. oui راني قلت لكم حاجة classe وما دارتش، يعني هادو des modèles راهم ما داروش. زيد نعطيكم الفيستا تاع 800 البنات، هذه فيها حتى 6 XL، هذه دايرة 800,000 وراهي تركيه ماشي locale. راكم على بالكم انا نخدم la haute qualité، ما نجيبش n'importe quoi. شوف وراهي دافيه، حاجة هايلة ودافيه en plus منا راهي. شوفوا مدايرين لها الخيط، يعني اللي تحب تسانتريها sur corps. ها بس نعطيكم deuxième modèle تاعها. هذا الموديل الثاني تاع 800، راهي même منا ب les strass، ها ب les strass. هذه دارت 800,000 وراهي ماهيش شاطرة البنات اللي قالوا لي قيسي هنا شاطرة ولا، راهي ماهيش شاطرة. شوف يعني تا غادي تلبسي معاها سروال وتخرجي بها normal، يعني تاع حجاب ماهيش courte. هيا واش نزيدو نعتو لكم البنات اللي قالت لي على les manteaux، على les robes manteaux. البنات les robes manteaux، les robes قعدوا لي les robes تاع 800 قعدوا لي فيهم زوج حبات. ماشي واضح قالت لك هيثم راهو flou ولا هيا راكم في قليل البنات. هيا هاي شوفوا نقدم بالك شي يبان لكم شوية واضح. شفت شوف من تاعك هاو قال لك ماشي واضح. دزي لي ال numéro تعيشي تاع ال numéro البنات. ال numéro تاعي راهو 05 53 15 46، قالت لك مضبب 46 64. هكذا normalement راه جاني واضح. ها خلينا نمسحو الكاميرا، انا مصباحنا نمسحو في الكاميرا دوك مليح. D'accord هاي يسمى كي نقدم لكم اللي بان مليح. نبارطاجي ونولي ام اولادي. ميرسي حبيبتي والله les fans تاعنا نقول لكم toujours merci ليكم، راكم à jour معانا حتى هما يعني من راكم تبارطاجي وراكم ديما معانا. جاتك تهبل ربي يحفظك حبيبتي. قالت لك اوضح احسن من قبل، سما لازم نقدم خير هكذا راه يبان لكم كي تقدمي يجي واضح. Oui normalement كي نقدم يجي واضح c'est vrai. هيا max de partage البنات، راني نشوف فيكم في قليل. هام les robes soldes تاع 800، ها واش قعدت فيهم البنات، هادو هما اللي قعدوا. و les tailles bien sûr 44 في زوج. ها هادو تاع الشتا يهبلوا البنات، يعني راكم شفتوا الكمية الهائلة اللي جبتها، بصح طاروا بالو tellement la haute qualité، يعني ماشي شوف. ولا كاينه سلعه جديدة داخله، صبروا برك علينا شوية. هادو البنات اللي بقاو لي فيهم غير 44 و 44، هادو ال 40 وال 42 وال 44. المهم ال 40 ما فيهاش، فيها 42 وال 44. هادو بقاو لي فيهم واحد 5 حبات. ها كاين بلا fermeture وكاين une robe. هادو كي قلت لكم من الاول راهم 950. هذه ثاني بلا fermeture. دوك نعطيكم حبه بلا fermeture. ها هذه sans fermeture، هادو داروا 950 و les robes داروا 800. شوفوا راهم بالخمار تاعهم ولا شاخ ولا كل وحده كيف حبت دير. هادو بقاو ال 42 وال 44 فقط، les tailles كل خلاصو. ها هي la couleur الاخرى، هذه بقات حبه وهذه بقات حبه وال marron بقات حبه، تسمى بقى حبه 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 من كل موديل. يعني تاع الشتا هادو تاع دوكا. هيا max de partage البنات. هيا اخي على بالكم راهي la connexion وراه en plus المطر برا والبرد، وانا راني قاعدة في خاطركم. Les fuseaux bien sûr البنات، les fuseaux ثاني راهم فيهم حتى ل 8 XL، يعني ب les couleurs وب les modèles راني حطيناهم لكم في ال reel. شوف même يلبسوها، يعني اللي تقول لي ما لقاش 60 62 64 ها يعني عندنا راكي تلقايا. دوك يدير لكم دوره هيثم في اللي عندي les couleurs و les tailles. اللي حبت في ال simple ها. شوفوا هذا قدماه، هذا ويلبس حتى ل 60 60 62. شوف يعني تقدري تدفي روحك normal، ما ديريش السبه تقولي ما لقيتش. هذا ثاني بقاو لي فيه زوج حبات. هادو قعدوا شوي طايات صغار، قعد يلبس maximum 48 وهم لباسين. شوف même كتانهم راهو خشينه. اللي وصاوني على les robes هادوك سنيهم les robes واش قعد لي فيهم. شوفوا البنات هام les robes اللي قعدوا، هذا هو الموديل اللي قعد. نقول لكم les tailles برك باش ما تقولوليش واش من taille. هذه قعدت فيها ال 46. وهذه ثاني قعدت فيها صغيرة ها، هذه ثاني تلبس 48 46 و 48. هادو ثاني بقاو لي فيهم زوج حبات ها. ال 50 اللي عيطتي لي صباح قلتي لي واش من taille، هاي la taille الكبيرة تاعها 50 كانت فيها ال 48 وال 46. ها واش بقاو فيها. Bien sûr هادو موديلات جدد. هيا واش نزيدو نعسو لكم البنات. هيا max de partage. هيا حبايبنا طلعوا معنا شوية، طلعوا باش كنت ما نزيدو نعسو لكم. Bon شونا قالت لي خلعيهم بشوية solde. واش تحبوكم يعني، واش حابين ندير لكم comme solde؟ شحال لي؟ السلعة اللي داخله فيها العباية bon ما فيهاش les manteaux، parce que راكم على بالكم بلي الشحن راهو ما كانش في تركيا، راهو حبسوه. كاين فيها les manteaux normalement، كاين فيها les robes وبالكش les sabots. راكي تشوفي ام ساجدة الرزق على ربي، بصح هما لازم يسينياليو. تجيهم الرهبة كي يشوفوا بوتيك سيليا يترهبوا منه. هيا راكم تشوفوا فيها واضحة البنات. درنا les manteaux حبيبتي، راني نعتهم لكم في ال live الاول، وال live راح يقعد enregistré. هاي دارت معكم قبيت شونا دردشة صغيرة، bien sûr نحت معكم ديك الروح. راكم على بالكم اللي راهم في الغربة مساكن. Classe بزاف، c'est pour ça يسينيالي. Oui حبيبتي هم على بالهم. هيا ماني والله ما يطلعوا لي les commentaires البنات. راهي واضحة. Oui حبيبتي. هيا max de partage البنات، والله ما كنت تطلعوا لي، راهم يطلعوا لي ثم يولي يتبلوكا. بوتيك سيليا والعالمية، ربي يحفظك حبيبتي. Bien sûr راهي حطيت لكم لهنا باللي حانوتنا راهو في دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر. راني قلت لكم رانا درنا ال map ماشي تاع الحانوت الاول، تاع الحانوت الثاني. يسمى اللي باغية لهنا تجي وما حبش تعيط دير ال map يوصلها للحانوت. لا حبيبتي خمار كما تاعي والله ما كاين، هذا تاع الاول بصح بربي ان شاء الله ناسي ماشي شهر، هذا شهر الداخل يتوفر بربي ان شاء الله. كاين cagoule وكاين الطويل. هيا واش نديرو لكم solde هيا في les robes تاع قطيفة. ورينا الحجابات، اني نعت حبيبتي الحجابات. Oui اللي قلتي لي تاع اللي قلت لك على الصابوات، donc ندير لك دوره حبيبتي على الصابوات parce que راح الحال ما نقدروش نقعدوا حتى لليل نكحلو السلعة الزينة. ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. Bien sûr السلعة toujours راني نقول لكم راني نجيب la haute qualité، رانا ما نجيبوش n'importe quoi، ما نجيبوش السلعة اللي راهي مطلخه بها الناس الكل. كي تلبسي من امبراطورية سيليا راح تلبسي وحدك، يعني كما هذا الموديل رايحة ما تلقايهش، à part لا جابوهم بعدا انا وخلاص لي. يعني انا بقاو لي فيه زوج حبات البنات، قعدت ال XL اللي راني لابستها وبقى 2 XL، راهو بال fuseau تاعو، puisque دوكا راهي la photo واضحه، هاو ال fuseau تاعو، يعني même ال fuseau تاعو راهو نمريه. ديرينا في les vestes حبيبتي، راني نعت لكم les vestes، سلعه ما شاء الله. عايشك حبيبتي. بقاو la veste هذه تاع 800، دوك نزيد نوريها لكم. هاي راهو ال signal البنات، راهم les commentaires ماشي يطلعوا لي طول، يعني راهو يطلع واحد ولا زوج يولي تبلوكا. شوفي هذه تاع 800، ها بالكش كي نقدمها لهم تجيهم واضحة خير. ها شوف هذه دار 800,000، راهو فيها deux motifs. شوفوا ال motif الثاني، هذه ثاني راهم بقاو لي فيها 5 حبات ولا 4 برك، هذه ثاني راهي خلصت وراهي دافيه البنات. شوفوا la manche تاعها كيفاه تجي، شوفوا راهي منها بلاستيك، شوف وراهي طويلة ثاني كما الزبره هذيك، شوفوا قدماه، يعني ماهيش شطره، راح تجيك مع الركبة، يعني شغل manteau بصح cuir ناقص شوية. شوف شوف هادو البنات راهو فيهم حتى 6 XL، يعني 6 XL t'imagines قد ما تلبس حتى 64، يعني اللي تقول لك راني خشينه خشينه راهو عندنا تلقى. وكاينه هذه البنات، هذه ثاني تهبل. شوفوا لهنا ال motif تاعها، راه بغى يعقب علينا مغنص ومداير على فم ولا البرد à ce point. ها شتو تقلقنا على المطر، وشوفوا رحمه ربي راهي غير واسعة. شوف شوفوا لا شوفي ما منا ثاني راهي كاينه. هذه ثاني بقاو لي فيها 4 حبات البنات، وتلبس حتى ل 56 58. هذه راهم طايات كبار، شوف وراهي مقطنه البنات، راهي يعني تاع الشتا ماهيش تاع خريف ولا دافيين ما شاء الله، وداروا 800,000. راني نقول لكم في les prix. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، هيا max de partage. هيا ما طلعتوش بزاف البنات، هيا طلعوا، هاني درت لكم في وقت شوفوا المطر والبرد والله ما كنا حنا نديروه. عايشك حبيبتي. اسيت اليوم البنات نحط لكم غير les manteaux، خي قلت لكم راح ندير لكم live خفيف الظريف باش ما تملوش منا، راني غير نخطف برك. خايدها شوي ولا غير حبيبتي، يعني par contre السلعة اللي راهي في الترك راهي ما تتمسش، يعني التجار كاملة راهم يشكيو، هما لهي وراهم يشكيو، ما بالك هي لهنا يعني d'origine يشكيو، كاينين عباد الشكاية هذه ماشية في دمهم. هيا بارطاجيو مشاو يطلعوا لي البنات، وراكم قليل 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 قليل. ورينا الجلابه حبيبتي، غدوه ان شاء الله ندير لكم live على الجلاب. اليوم درت لكم في ال manteau، غدوه بربي ان شاء الله ندير لكم، parce que لا راح الحال والمطر وذاك، يعني ماذا بينا نربحو خير. هيا max de partage، كاش ما ديري les capes ان شاء الله حبيبتي، راهم داخلين ثاني les capes بربي ان شاء الله. ديري لنا ال solde برك سوسو ام ملاك حبيبتي، سلعه كامل جديدة ويعني كامل خلاصت، بقاو لي حبات ندير لكم فيهم solde. موتوا عليك ما نملوش منك، ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. حتى انا والله ما نمل منكم، يعني قبيت كان الغاشي وكان c'est pour ça ما حبيتش ندير لكم جوايه الوحدة. ازايز دوكا كي بغيت نسكر درت لكم un petit live نعت لكم، donc راهي النو والبرد والشتاء راهي تصب، درت لكم اللي مخصوصة في manteau تجي، واللي مخصوصة في فيستا تجي، واللي مخصوصة في les robes ثاني راهم bon prix، راهم قعدوا لي زوج حبات. bon هذوك تاع la fermeture راهم 950 اللي بالشال، يعني باش لهنا تكونوا على بالكم بال prix، راهم قعدوا لي فيهم ثاني 4 حبات، بقات ال marron وال vert وال gris، راني نعتهم لكم. يعني فوق هكذا ما نقدرش واش نعت، نموتوا عليك وعلى سيليا. توحشناكم كوكوطا، ربي يحفظك حبيبتي، حتى حنا توحشناكم. والله كنت غايبه، c'est pour ça ما درت لكمش ال live. هي ام ملاك، على بالي بيك يا مريم، خي لبستي les manteaux، ديتي زوج مونطوات جاوك ما شاء الله، يعني تلبس حبيبتي بالصحة ولهنا، ربي يبارك ويزيد ان شاء الله حبيبتي. ربي يقدرك ان شاء الله حبيبتي. والله غا ال signal اللي ما خلاناش بركنا، ماشي ما خلاناش، الحمد لله، يعني الارزاق بيد رب العالمين. وحنا رانا بوتيكنا محلول يومي من 8 حتى لهذا الوقت، والرزق على ربي، وسلعتنا راهي مشات. حتى وما نديروش ال live، عندنا les clients تاعنا وعندنا اسمنا هو اللي راه يخدم علينا، ماشي حنا اللي نخدموا عليه. هيا max de partage البنات، والله ما يطلعوا لي les commentaires البنات. هيا ام ال signal اللي يعطيهم كسره في صباحهم باش يحبسوا من ال signal مش les pages. كما اللي راني لابسه شحال حبيبتي، هذا وحده prix، والفيزو قلنا لكم cadeau، قلنا لكم المرة الاولى، ما عندهم ما يديروا. oui حبيبتي غفران، وعبايتك قطيفة طاطا please. عباية القطيفه حبيبتي ها هم بقاو لي حبات، وراهي زايدة دخلتني كرتونة اخرى تاع عبايه، وان شاء الله ربي يقدرك ويعاونك وربي يحفظك. ميرسي حبيبتي ام ملاك، ربي يعيشك انت ثاني ويحفظ لك وليداتك ثاني. هاكي لبستي، هاكي ديتي ال manteau في السمش، هاكي لقيتيه دوك صبت النو، هاكي لقيتيه. ام ساجده، امين حبيبتي امين، ان شاء الله اللي دعانا دعوه خير ان شاء الله وله بالمثل. و bien sûr اللي راهم لهنا في امبراطورية سيليا كامل متتبعين تاوعنا وكامل احبابنا وكامل يحبونا كما حنا نحبوهم. وراي شونا دوره ودير لكم دردشة هكذاك au moins تنحي معاكم ديك الروح تما. ماوشي يطلع لي ال live البنات، راهو مانيش نقرا في les commentaires، راه ما كانش مرة les commentaires. هذه هي السلعة اللي حبيت نعتها لكم plutôt اليوم. ان شاء الله غدوه الخميس ثاني هذا الوقت نزيد ندير لكم un petit live، نعت لكم ان شاء الله بربي، ان شاء الله نعت لكم فيه العباية و les pyjamas اللي قعدوا كاينين. بيجامات هذوك الطوال كامل خلاص، وبقات لي في ال noir بقاو لي ثلاث حبات فقط، الباقي كامل court style بنات، وراهم bon prix، يعني survêt محرجه ب 1280، يعني ما تلقاوها في حتى بلاصه. راني قلت لكم على les prix تاع presque كلش، غير واش نسيت الله غالب. واللي حابة دير اي commande ترسل لي في ال numéro تاعي اللي راني قلت لكم عليه. وماذا بكم ماذا بكم ماذا بكم البنات ترسلي لي capture، ما تقولي ليش هذاك الموديل، وحنا نحبوك. تو باستي نحات عليكم الغمة ومساجده، حتى هي مسكينه في الغربة تنحي بكم شوية كي تعود خدامه وقاعدة دير live. والله ما يطلعوا لي البنات، راه ولا حضر ال signal وال signal ال signal ال signal ليهم ربي ان شاء الله من عندهم. هيا max خشتو la tenue هذه، c'est bon البنات راهي واضحة، ها الفيزو تاعها، الفيزو تاعها جاي يهبل البنات، même كي تعودي لابساتو خفيف ما شاء الله. والله ما يطلعوا لي البنات les commentaires، ماذا بكم ال partage، طلعوا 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 طلعوا، مانيش نشوف مرة في les commentaires. هيا مالا نكوبي معكم ال live. donc البنات راهم سينيالي وسما هكذا نقعد غير انا نتعب في روحي. ان شاء الله غدوه نزيد ندير لكم ال signal. oui حبيبتي ام بديع، والله غير ال signal هلكونا بي، هذا وين كي طلعتي لي روعه. هيا واي وحده راهي تتبع فينا من اي ولاية تحط لنا الرقم تاعها باش نعرفوا وين رانا واصلين. الحمد لله يعني بوتيكنا راه واصل 58 ولاية بلا خارج الوطن. بصح القلب غالب عايشك. الغيرة دارت حاله، ما فهمتش لا الغيرة خير رزق على ربي، الناس كلها تبيع والناس الكل عرفت تركيا، احنا كي عرفوها احنا راح نحبسوها، راح نبدل لكم بلدان اخرين البنات، راح نخليهم لكم مفاجاة. او بطل live oui او عاد من ابو ظبي يروح يجيب كابا ويجي يسلع. ربي يعاون، de toute façon ربي يعاون كل مؤمن ان شاء الله، حنا ماناش حرامين صديقه، يا خطيونا برك ما قال لك شحال هات يا خطي راسي برك. هيا نخليكم البنات الى الملتقى، ليلة سعيدة، ربي يوفقك في رزقك ان شاء الله. ام ساجدة راكي ديما في القلب، وراكي انتيا اسمو شوف من دارك. اصيل اصيل، يعني راهم كاينين les femmes بزاف تاوعنا لهنا راهم à jour معانا، يعني في ال live، soit درنا live، soit ال partage، soit كلش. ان شاء الله يجي نهار وين نهاديكم على الافتخار اللي راكم ديرونا فيه، خاطر تهبلي. ربي يعيشك صافي. والله ما يطلعوا لي البنات، c'est dommage، وراهو هبط ال live. راني قلت لكم ال signal، وطلبوا ربي هذا النون ان شاء الله يعطيهم كسره باش ما يزيدوش يسيناليو، soit ليا ولا les pages الاخرين، يعني ماشي غير ليا. وسمعتك تهبل، ربي يحفظك حبيبتي. الحمد لله راهي سمعتنا، نقول لكم ونعاود لكم، سلعتنا سمعتنا راهي غالبه على سلعتنا، الحمد لله. ربي يعاونك ويوفقك. هذا وين بداو يطلعوا لي البنات. سلعتكم تهبل، ميرسي حبي. صافي ها شتي كي راهي تكوبا البنات، يبعد عليك العين ان شاء الله حبيبتي، على المؤمنين كامل. تستاهلي كل خير، ربي يحفظك حبيبتي، ربي يحفظكم من كل شر. ام سيليا ربي يعيشك، اسمها راحت فيا دوك انا ام سيليا، الغاشي كله عيط لي ام سيليا. غدوه نجي، مرحبا بك حبيبتي، اهلا وسهلا بك، واهلا بكل واحد يخش لينا للبوتيك، مرحبا به، soit شاري ولا يتفرج. كما يقول لك المصري اللي ما اشترى يتفرج، يا اخي هكذا يقولوها. سما حنا تجي تزورينا تشري ولا ما تشريش، عندنا نفس الاستقبال ليك والضحكه تاعنا ديما ان شاء الله، parce que اللي عنده حاجة يخليها hors خدمة، يعني يضحك في وجه الناس. كل هذا راه عنده مشاكله في داره. سلعه ومعامله الزينة. ليندا ربي يحفظك حبيبتي. والله ما يطلعوا لي البنات، c'est dommage. نقطع معكم دوكا ال live، وماذا بكم ال partage وال partage وال partage باش غدوه ان شاء الله نقدر ندير لكم live. بالكش غدوه ينساونا ولا غدوه الخميس لعود شي يخافوا من ربي شوية.